سلام حبايبي حبايباتي، j'espère que vous allez bien. شوفوا مسيو وين قاعد. والله يا بنات شوفوا بعد باش تفهموني. Voilà comme ça. المهم بنات والدراري، انا buffet تاعي هذا تكسروا لي les tiroirs تاعو، وحبيت نبدل البنات وما عنديش المهم باش نشري. المهم درك نوض صباح ربي، فرغت هذه الجهة، هذه الجهة كانوا فيها des papiers، même les claquettes هذه لقيتها تميت، je sais pas qu'est-ce qu'elle fait، لقيتها حشاك في واحد sac. Bon c'est pas les vrais Hermès، ما عرفتش راني خرجت بها لبلادك، ما عرفتش واش داها تميتك. المهم ما علاباليش. وهذا ال côté هذا كان فيه، ال côté هذا كان فيه الدواء، وال tiroirs هادو ما كانوا فارغين، فهمتوا؟ كان فيهم واحد الخراب c'est tout. المهم البنات انا خرجت deux sacs comme ça de médicaments، بقى هذا تانك تاع dépression تاعي tout ça un peu tout. Donc نشوف من بعد كي نقعد نزيد نشوف vraiment نزيد نقص منه شوية، mais en attendant نديه فوق لل débarras، نحطو في ال débarras. Donc واش بقالي البنات نزيد نفرغ. بقالي هادوما تاع les chouchous تاعي تاع ماشا، هادوما خاصني نفرغهم. هادو sèche-cheveux les plaques tout ça، عندي deux plaques، عندي هادم ces plaques ملاح البنات، c'est pas عندي هادو، سمحوا لي دوك نعطيلكم هادو، ما عندي زوج البنات. المهم وهذه ديك النهار شريت البنات c'est nul، fait rien du tout، نقول لكم صح، يعني vous avez rien perdu. هادو خاصني نفرغ كلش باش هذاك نلبسو بكري مع des chemises ولا حاجة، نطيش عليا شي داك مابقيتش نلبسو، فهمتو؟ Les ongles نقول لكم واحد الروينه، ما نقولكمش خاصني je jette plein de choses sinon je vais pas m'en sortir. هذيك النهار زيد des lunettes البنات، ما عرفتش قداه طيش des lunettes parce que je mets plus. هذا زعما un collier زعما هكا، طيش je mets plus tout ça. هادو ما تاع العينين حبيتو tout ça je vais jeter des colliers, moi je mets plus ça. هذا تاني كنت نلبسو هكا avec des robes ولا حاجة هكا. Chouchou نخلي غير chouchou مستقيم. هادي c'est miroir زعما absolument زعما، non c'est vrai. Après y a des montres، يعني كيما نقولو هادي la boucle هادية c'est or البنات، شريتها même pas 2 jours تعركت، راحت لي وحده بقات. Je vais laisser au cas où. Sinon, il y a une montre, c'est ta marque, mais ça y est, je ne mets plus. Après, des petites bagues كيما هكا. Demain, à la rigueur, les bagues كيما هكا نخليهم انا parce que j'aime bien نلبسهم comme ça. J'en ai plein. خمسة. هادي البنات الخمسة كنت بكري كانوا ولادي صغار نديرها لهم تاع الفضة، j'aime bien الفضة انايا. Après, je vais trier. شوف، il y a des boucles d'oreilles, des petites boucles comme ça. Après, je vais trier tout ça. واش نسحق نخليه، واش ما نسحقش، je vais jeter plein bracelets. هذا تنكش فيه des boucles d'oreilles كيما هكا، نقدر نخليهم. Il y a des chouchous, des faux ongles. Il faut que je trie tout ça. Sinon, je ne veux pas m'en sortir يا البنات. شوفوا لو كان كيما انا عندي دما الصرات تاع ولادي كيزيدوا ديما كي طيح الصره هذيك نخبيها، ندير l'alcool هنايا ونخبيها عندي تاع ولادي كلهم. يقول لك c'est bien تخبيوها، والله اعلم ما باليش. المهم انا خبيتهم. La crème هذيك تاع الواحد معناها protection تاع ها تاع ال moustique، نسيتو déjà piquani ال moustique، pourquoi خبيتو. وهذا ما c'est des lunettes reposantes que je mets jamais et des boucles وهذاك الشيء كل خاصني. هذا كل البنات خاصني j'arrange tout ça ونشري une boîte تاع les bijoux نخليها à part، تاع les chouchous نخليها à part، voilà et c'est tout. حبيت نفرج شويه، وهذا درك نحكم marteau ونكسرو وندير في ال chariot، voilà، نطيشو la poubelle parce que كرهت البنات. عندي القرابج بزاف و j'aime pas القرابج هذوما. كيكون عندي بزاف الحوايج كيما هكا j'aime pas. هذا déjà à la base ماهوش تاعي، انا شراتو، c'est بنتي اللي عطاتهولي، شراتو واحد magasin de luxe غالي كلش، mais bon tiroir تاعو je peux نخدم البنات، mais كرهت الكحل، كرهت الكحل، فهمتو؟ وكي تكون حوايج بزاف هكا في ال chambre et tout نقلق. ال maquillage j'en ai tellement البنات، هذيك المره طيش، deux fois نطيش et j'en ai encore et c'est pas maquillage تاع ال marché، ال maquillage تاع marque البنات. Ça y est، عدت je maquille plus comme avant. عندي ليه في ال dressing تاعي، وعندي لهنايا، وعندي لهيه في la commode. وقد j'en ai marre، il faut que je trie tout ça. Bon bref، لقيت واحد الحاجه يا بنات تفرحكم vraiment. شوفوا يا اخي، هضرت لكم انايا على واحد الدواء باش ينبت لكم الشعر تاعكم. قلت لكم انا كان عندي مشكل ورحت عند الطبيب وعطاني واحد الدواء ونبت لي شعري. المهم البنات، انا الدواء هذا je l'ai utilisé، درت واحد traitement تاع 6 mois البنات، وتقدروا ديروا juste un traitement même تاع par exemple 9 mois كي يكون وحده شعرها خفيف خلاص كيما نقولوا. هذا يحبس لكم la chute تاع les cheveux، ما يطيح لكمش. دوك نكتب لكم، دوك نحط لكم كل sur اليوتيوب. Donc هذا البنات ما بقاش يطيح لكم الشعر تاعكم و garantie، parce que انا ça fait longtemps وانا نقول لكم استناوني juste نلقى، ولقيتو هنا، il était juste là dans tiroir البنات، dans tiroir. وكان هذه الباطه هذيك تاع اللوح، قال لك حط فيها العدس فوق الرزق، ما جيت نحلها العدس وسايح هنا. المهم البنات، اسمو Nouveau Fan، ها ديروا capture d'écran، روحوا شريوه البنات، وعلى ضمانتي، على ضمانتي، je l'ai déjà essayé البنات et ça marche très bien. Voilà، انا دوك من بعد شويه نروح نشريه. اتفاهمت انا وصاحبتي قبلات، قلنا باش نشريو مع بعضنا parce que c'est un peu cher البنات، c'est un peu cher، لي واحد 50 euros، un truc comme ça. قلت نشريو مع بعضنا انا وصاحبتي، ونشريو paquet ونقسموه، ça fait 3 mois pour elle et 3 mois pour moi. ومن بعد كي نكملو هذيك 3 mois نزيدو نشريو paquet اخر ونزيدو نقسموه مع بعضنا. Voilà، parce que ça coûte 52 اورو، وبكري كان plus que ال prix هذايا. ودرك البنات خرجوا plein de produits، mais يكذبوا عليك البنات، هذا je l'ai essayé، ça marche، efficace البنات. Je sais pas en Algérie s'il y en a ou y en a pas البنات، ما علاباليش. كاين سبراي هذاك اللي ديروه الشعر تاعكم من الفوق، وكاين des gélules تشربوه، اما les gélules c'est mieux parce que داويو من الداخل، c'est mieux. ومن بعد تعاونوا بالبشبش هذيك، تعاونوا بها، mais bon les gélules c'est mieux. شريو les gélules ونحيو عليكم، parce que avant انا كي كنت نشريه، كنت نشري les gélules وكانوا واحد des ampoules هكا، بكري كانوا des ampoules، ومن بعد نماسيو بهم الشعر، نحطوها في هنايا ونماسيو الشعر تاعنا. Moi franchement je trouvais un résultat. Voilà. Couvre madame vos genoux, bah t'as qu'à pas me regarder tout simplement. Je suis couverte. Le problème, moi je mets des shorts, je mets des débardeurs et tout ça. Moi je suis pas complexée de mon corps, hein. Mon corps normal, il est bien mon corps. Pourquoi tu veux que je le gâche؟ La mettre, je sais pas quoi, la mettre ما عرفتش هو. Laissez les gens vivre comme ils veulent. Cachez-vous, je sais pas quoi, ما نعرفش. هو حنا نهضروا في حاجة ويهضر لي على حاجة اخرى. Voilà, après je m'énerve, après نولي نطيح, après يقول لك مكة طيح وما نعرفش. هو ومكة تعرفوها depuis نهار الاول دخلت لكم. Voilà comment je suis, voilà comment je suis, voilà comment je suis. واحد ما يسالني يا رب العاليه. شو اللي دخلت لكم بالقرعة تاع الويسكي، بالقرعة تاع الفودكا، بالقارو تاع الحشيش، يعني ما عم بلي حتى برب واحد. حياتي وانا حره فيها. درك انا وهداني يا ربي ما بقيتش نشرب وما بقيتش نتكيف، كبرت عاد ما نقدرش, tout simplement. Voilà, donc laissez الناس تعيش كيما تحب. ديما كنتو مع سي الناس الا ديري هذيك وعلى ديري هذيك وعلى ديري هذيك. C'est quoi ça? صباح الفل، صباح النور. راكي معسين بعضانا. C'est pour ça تقعرنا، تقعرنا واحد القعره. Merci beaucoup, ma chérie. تقعرنا واحد القعره ودخلوه لنا vraiment bien comme il faut. لك ما حبيتكش ال moment اللي حنا قاعدين نعسو في بعضانا: qu'est-ce que tu fais toi? انت واش دير؟ وانت خصك تعدي تغطي روحك. ونهضروا في الحوايج تاع الدين اللي حنا صبرينا, merci beaucoup, اللي حنا déjà فاهمينها، قارينها في l'école وشايفين والدينا وكلش. خرجونا واحد الدين جديد حنا ما نعرفوش. الاخرين هذوك, je dis bien الاخرين هذوك اللي يحكموا في العالم كامل. Merci beaucoup, ma chérie. اللي يحكموا في العالم كامل و le projet هذوك راك عم بالك بيه بلا ما نقول parce que ما نقدرش نهضر. Projet هذاك عم قاعدين يطبقوا فيه، فهمت؟ قاعدين يطبقوا فيه تبارك الله. الزلزال تاع المغرب هما اللي داروه مصطنع، الفيضات تاع ليبيا هما اللي داروها، الحريق تاع الجزائر تاعنا هما اللي داروه. تبارك الناس ولاو علماء، علماء عادوا يحكموا في كلش، عادوا يحكموا في كلش. Voilà, حنايا دوك نعسو بعضانا، نعسو شكون اللي عرت الركبة تاعها وشكون اللي علات الترمه تاعها. Voilà, وشكون اللي قحبت وشكون اللي جابت السومه plus. Voilà, هما bientôt ما بقاوش. حنا هما شوفوا ال but تاعهم c'est quoi. هما ال but تاعهم خاص يبقاو les riches, les riches، ويبقاو les esclaves، العبيد تاع التحت. اما حنايا، حنا المتوسطين، حنا dérangينهم بزاف، فهمت؟ خص المتوسطين هذوما الكل. المهم اللي يموت في الفيضان يموت، واللي يموت في الزلزال يموت. الله اعلم كيف تكون الموتة تاعنا. المهم ما بقينا نشوف كشما حنا كشما بقينا نخبيو des euros. دركا ما بقيناش ديما البنكه تسنى، حنزيدو نبنيو منها. وش علاه نبنيو حنايا؟ الا حنا نبنيو déjà, même واحد عنده دراهم تخرج يبني. Pourquoi تبني؟ من هنا يكون كزين لك، من هنا زلزال، من هنا الفيضان، من هنا الحريقه. اما نقول لكم واحد الحاجه: البسوا وحوسوا وكلوا في كروشكم وما تخموش على l'avenir, parce que l'avenir راهي ما بقاتش. انا نقول لكم صح، ما بقات l'avenir. نعم بزاف. نقول لكم واحد الحاجه: كي ترقدوا البسوا قش، parce que كون يكون فيضان، يكون حريق، يكون زلزال هكا، خرجوا موا ساطرين رواحكم. علماء يا رب العالي انصار بين تحيل ما نقدروا لهمش. حنا ما نقدروش، والله ما نقدروا لهم، اقسم بالله ما نقدروا لهم. عند المشاريع ومشاريع ومشاريع ومشاريع، كاع الكوارث هذوك كل اللي شفتوهم بلاد سلام. الافلام هذوك اللي كنا soucoupes volantes وما نعرفش هو هذوك الكل حنا نعيشوهم في الواقع درك، وحنا قاعدين نعيشو فيه في الواقع. وكاينين وحايد ماهمش باغيين jusqu'à maintenant، ماهمش باغيين يفهموا. يهضروا لي على النقاب ويهضروا لي على الحجاب ويهضروا لي على الجلباب ويهضروا لي ماشي هو. الناس تطورت، حي عليا، الناس تطورت تطورت تطورت، عادوا يحكموا فينا، عادوا يضربونا بالزلزال وبالنار وبالفيضان وكلش. حنا نعسو في بعضنا على ما درتيش النقاب، على رحتي تعطي، على مديتي ترمتك، على حنا نسالو بعضنا. تبارك الله علينا، بقينا مضحكة. Oui, بقينا مضحكة. صباح الخير من سطيف، ناس سطيف والدخله الشابة بقينا مضحكة. المهم انا راح نكمل الخدمة تاعي ديال البنات والدراري، ما نحكمكمش plus، خرجت vite fait. Mais de toute façon دوك نجمع، درك ما كملش درك في الليل، ومن بعد هذوك نروح الكوزينة حندير معاكم واحد la recette gâteau. استنى استنى استنى، انا نحب نرجع على عجبني حجابي سر سعادتي. ارواحي نتقاعد بك شوية، ما نصلحو شوية في الغاقل كي ندير انصحيني فيا les règles كي ندير انصحيني فيك les règles تاع ربي كيفاه ديري ننصحك، كيفاه ننصحك انا. روحي نحي السوه تاعك tout simplement، voilà كيفاه ننصحك انا، هادي فيها نصيحة les règles يخي تاع ربي. هايا درك كي ندير انصحيني، ما تعرفيش ديري des tampons حتى تفوت les règles، c'est obligé les règles تكون عندك، c'est.